وبركاته. أعزائي الكرام، مرحبا بكم يا وجوه الخير. اليوم غنحكي لكم قصة ماشي بحال كاع القصص، قصة ديال جوج خوت عمر وليلى اللي قهرهم الفقر في صغرهم، ولكن عهدهم لبعضياتهم كان أقوى من الظروف. قصة كفاح بطلها الصبر، ونهايتها غتعلمنا باللي الصبر هو كل شيء باش بنادم يوصل. ونبداو القصة ديالنا. عمر وليلى كبروا في واحد الدار صغيرة بزاف، فيه جوج بيوت وكوزينة، وفراشها قدامين بزاف، شراوهم غير من الجوطية، ولكن ماشي عيب، كل واحد والاستطاعة ديالو. والأب ديالهم عمي بوعزة راجل بسيط كيخدم نهار بنهارو، والأم خالتي زهرة كانت كتواجه سخونة الفران كل فجر.